يا الله يا الله يا الله، شوف لي الجمال، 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 شوف لي. بيتكم متفلش؟ بيتكم واقع؟ لا، بس الحيطان شققت. يعني باقي على النص، يعني واقع على النص، لان هنا بعض البنايات انه شلون عمارة توقع على عمارة وتبقى هيك، يعني هم ينسكن، انه لازم يتفلش. فهذا الجميل بالبرد هذا وبهالشي جايين قاعدين بهالملعب مالت السله. حليب ما حليب عنده؟ والله اعطونا مرة. مرة واحدة بس. محتاجين له حليب فد شي؟ ماما شنو؟ وين ماما؟ ابوه وين؟ ما عم بتمشى والله بس. بابا هذا الجميل، يعني تخيلوا انه انتم قاعدين ببيوت ومو حسد ولا، الله يزيدكم ان شاء الله ويعطيكم الصحة والعافية، بس خلينا نفكر بهاي الناس التعبانة. ممكن انتم بعضكم حتى يقول وين اكو هيك وين؟ تعال لسوريا وراح تشوف الناس المحتاجة والناس اللي ما لاقية خبز تاكل، والله خبز خبز ما لاقية تاكل. والله العظيم اذا ما واحد يساعد واحد فلا نصير ولا نتهنى. لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه كما يحب لنفسه. هذا راح انطيك هديه. Okay؟ هديه. هذا لك هديه. يلا شوف الجمال، هاي اخذيه خليه يمك. عين.